من قال؟ قال من قال قوله وثنى، قال من قال قوله وثنى، كلمة مبتداها عجبه. صفق. قال من قال قوله وثنى، قال من قال قوله وثنى. والله اني متابع. هذا ايقاع. كلمة ما ابتداها عجبه. والله يا الربع ان الصوت رايح، لكن اعطيكم عدد ثاني ما عندكم مشكلة. يا طير يا طير يا طير السعد يا اللي ترفع الجناح، لو هانيك ليا ضاقت عليك الارض وخليتها. وسلامتكم.